لو نزلت فيصل هتحس نفسك في الخرطوم، زي ما يكون نص السودانيين جم عندنا في مصر. هتلاقي الجزار جنب العطار والشباب السودانيين واقفين على النواصي، العيال بتجري في الشوارع والبيوت مترشقه عائلات. السودانيين عاملين مجالات ومعليين علينا الايجارات ومدخليننا في حوارات. احنا بقى جايين نفهم. الشقة اللي كانت ب 5000 في الشهر بقت ب 10 و20، واللي كانت بتتباع ب 500000 بقت بمليون واتنين. هي الأسعار كلها مولعة، بس المناطق اللي زي المهندسين والدقي والعجوزة والهرم وفيصل نطوا أعلى بكتير. ومش في القاهرة بس، في أسوان الأسعار قبت بشكل غريب. الحوار واضح وصريح. وصول السودانيين مصر من سنتين شقلب سوق العقارات وكلنا عايشين الفرق. بنسمع كلام كتير عن إن السودانيين بيجوا بعائلات متلتلة وبيرشقوا في الشقق ويبهدلوها ويعملوا مشاكل مع السكان. محدش فينا شاف شقة واحدة متبهدلة ولا حضر مشكلة واحدة مع زول سوداني، بس مصدقين عادي. أكيد صح. بنشوف السودانيين في الشوارع وشكلهم مميز من لون بشرتهم ولبسهم، وحتى عاداتهم وتقاليدهم مختلفة عننا شوية. لو نزلت وقت الفطار في رمضان ممكن تلاقي السودانيين فرشين وبياكلوا في الشارع. الناس بتخاف علشان مش متعودين على المشهد ده، مع انه ما فيهوش حاجه. بالعكس، عاملين حس وبيعيدوا توظيف مساحات الدوله كمساحات عامه بتاعتنا احنا. مفيش ارقام دقيقه، بس الكلام على ان في اكتر من 5 مليون سوداني في مصر. معظمهم وصلوا بعد الحرب في مارس 2023. اكتر من 10% من سكان السودان هجوا من بلدهم ووصلوا عندنا هنا. بس ليه يسيبوا بلدهم ويجوا هنا او اي بلد تانية اصلا؟ حاليا في 14 مليون نازح في السودان، اكتر من ربع الشعب هربان من بيته وارضه. مش عارفين كام واحد مات في البلد، بس في منظمات دولية بتقول ان ضحايا الحرب اللي دايرة في السودان دلوقتي اكتر من 150 الف. ده في مدينة الجنينة اللي هي في غرب دارفور، واللي هي مش كبيرة خالص يعني، مات 15 الف واحد، وده رقم صغير بالنسبة للاحداث. عدد الوفيات اكيد اعلى من 150 الف كمان، ولسه الناس بتموت كل يوم في كل حتة في السودان. المية اتملت كوليرا والمئات بيموتوا، في طفل بيموت كل ساعتين، وفي مجاعة حقيقية والناس مش لاقية أكل. احنا في مصر الناس بتموت من الفقر، بس في السودان بيموتوا من الجوع، وجوع مفتعل مش قضاء وقدر. في 25 مليون واحد مش لاقي ياكل، والمؤسسات الدولية بتقول ان ملايين هيموتوا من الجوع. كل ده والاراضي الزراعية متلتلة، بس الاكل مش لاي حد. السودان بتعيش اكبر مجاعة العالم شافها من اكتر من 40 سنة. الاكل موجود بس مش متاح، وفوق كل ده انهيار شبه كامل للقطاع الصحي. الحياة واقفة تماما، مفيش لا تعليم ولا نقل ولا شغل ولا حياة. اخرك تضم على حركة مسلحة وتاكل عيش مع واحدة من عشرات الميليشيات اللي بتحارب. قتل في اي حد يقولوا لك عليه وهما ممكن ياكلوك انت وعيلتك، غير كده بح. السودان حاليا بتعيش حرب عنيفة ومتشعبة ما بين الجيش السوداني بقيادة عبد الفتاح البرهان وقوات الدعم السريع بقيادة محمد حمدان دجلو المعروف بحميدتي. الجيش بيحارب وفي صفه كتير من الشعب، مش حبا فيه لكن كرها في الدعم السريع، ومعاهم كمان مجموعات مسلحة من دارفور ومناطق تانية كانوا زمان بيحاربوه ودلوقتي بقى متحالفين معاه. الدعم السريع معاه كام ميليشيا هو كمان، مش نازل لوحده. وعندك شوية نخب مدنية بيطالبوا بقى في الحرب من خلال بيانات شديدة اللهجة ومؤتمرات في أديس أبابا ونيروبي. دول ممكن نقول عليهم محايدين. الفكرة مش في اللي مع كل طرف، الفكرة في اللي وراهم وبيدعمهم، لأن دي خناقة أكبر وأهم. الجيش في ظهره السعودية ومصر وروسيا، وهنا روسيا بتلعب دور محوري في الذهب والبنية التحتية في السودان، ومعاهم كمان تركيا وقطر اللي بيحاولوا يسيطروا على المواني من زمان، وفي كمان الصين وإيران. كل دول مع الجيش. على الناحية التانية قوات الدعم السريع معاهم الإمارات اللي شايلاهم فوق الراس بالسلاح والفلوس علشان تحمي مصالحها في السودان كلها من الذهب والأراضي الزراعية والمواني. وحكومات التشاد وأفريقيا الوسطى بيسلكوا المساعدات الإماراتية من على الحدود، وضموا عليهم دول شرق أفريقيا اثيوبيا وكينيا وأوغندا وجنوب السودان، ممشينها عشان المصلحة. المشاكل دي مش جديدة على السودان، ده تاريخ طويل من الصراعات الداخلية قسمت الشعب لعرب وأفارقة أو زرجة، وركزت السلطة والفلوس في المركز وداست على الشعب كله في الهوامش. وده كله بدأ بالاستعمار المصري في السودان. مصر استعمرت السودان 65 سنة، جندت عرب المركز علشان تعرف تستعبد زرجة الهامش. مصر استعبدت السودانيين، سرقت مواردهم من ذهب وقطن وعاج، وفرضت إتاوة عليهم بشكل ضرائب. الدولة المصرية أصل المشكلة اللي وصلت السودان للوضع الحالي، اللي زق السودانيين على هنا بالملايين
وعلى علينا الايجار. في السلسله دي من على شمالك عن السودان هنفهم الحوار من اوله لاخره علشان نعرف المشكله جت منين وايه علاقتها بينا وهتتحل ازاي. هنفهم ليه كل الانظمه العالميه خرمانه على السودان ومواردها وبتبعزق مليارات علشان تسيطر، وصندوق النقد اللي بقاله 40 سنه مدورها الله ينور في السودان وصل لايه وازاي. هل ممكن مصيرنا يبقى من مصيرهم؟ وعايزين نعرف ايه اللي حصل في الثوره السودانيه وهل فشلت فعلا؟ اتعلموا ايه من ثورتنا واحنا ممكن نتعلم ايه من تجربتهم؟ وايه اخر دوامه الانقلابات والثورات والحروب في السودان؟ هو ده الاداء عندهم يعني؟ احنا في مصر لازم نفهم اللي بيحصل في السودان لانه يخصنا، لان مصلحتنا من مصلحتهم، ولو سكتنا هنتاخد في الرجلين وهنتركب من كل من هب ودب قاعد على بير بترول. بس لو شبكنا واتلمينا على بعض نقدر نتحرر، ناكل ونعيش، نقدر نقرب من اتخاذ القرار مع بعض. دي عركة ما بين العائلات المالكة الخليجية فوق والشعب السوداني والمصري تحت، فخلونا نفهم الموضوع كويس من كل النواحي. قتلوا بلدنا قسموا الورثة حلفوا غصم يدين والنجسة بلدنا طار الله حرسة زح من شارع دبارات شرسة دوشكة مدورة جوا الحلة ديمقراطية جوا الفيلا اقتل انهب اسرق بالله والدبوك قدات تكسلة فقل الرئيس جوا بدرومه قلت الحق الناس حيلومه فقل حمدتي وفقل الكاكي فقل اليوم الخلاق باكي جايطة ومقلوبة فجر الخلاص وكذوبة جرنا سبنا دروبة الناس دي مرقت مغصوبة وكانت أيام يا وطني زي الأحلام يا وطني.